Be hook، هاي المسكه مالته مثل القلب، should be hook، جنجله hook، and look for the bite and look for your foot. Foot مالتك وين محطوطه؟ على ال cutting وعلى ال coagulation. Hook، look and cook، وراها نطبخها بهالشكل. يجي الساعه ايش راح يصير عندي؟ ماكو current راح يصير له jumping من هنا، لانه ال current كله قاعد يصير وين؟ يصير هنا. مثل ال drainage اللي موجود من السطح، اذا المزير عندي نازل من السطح وبي صاير damage، باول ما ينزل في ثقب ومن جوا مسدود، راح ال water كله اللي ينزل ما راح يطلع، راح يطلع من هنا. بينما اذا من جوا هو patent، هذا الثقب اللي فوق ما راح يطلع منه شيء، لانه ال water كله راح ينزل direct، فهذا الفوق ما راح يصير له. So first of all should be hook, hook. So small bite. Look to the bite and look to your foot. And cook. وراح نسوي لما نريد نسوي شنو؟ Dissecting، ندوس شنو؟